ليه بعض السيارات على سرعة 100 و120 تحس انها خفيفة مرة او كأنها قاعدة تسبح في بحر؟ طبعا مو كل مشكلة على السرعات العالية معناها مساعدات او كفرات او هواء او وزن. في مشكلة كثير ما حد ينتبه لها، شغلة بسيطة بعضهم يعتقد انها ما تأثر ولا تسوي شيء، تتسبب في مشاكل على الخط وعدم ثبات وعدم توازن، والسيارة تحس انها خفيفة كأنها طايرة او تسبح في بحر. زمان السيارات تحتها مكشوف بالكامل، تشوف الجير، الدفرنس، العمود، المواصير، كل شيء مكشوف، وكان الهواء يدخل على السرعات ويتخبط في كل مكان. لكن اليوم شركات كثيرة تسوي أغطية سفلية، توجيه هواء، قنوات ديناميكية، ديفيوزرز، ستائر هوائية عند الكفرات. ليش كل هذا؟ لأن الهواء تحت السيارة أخطر من الهواء فوقها. الهواء إذا دخل تحت السيارة بشكل عشوائي يرفع السيارة شوي في السرعات العالية، خصوصا في السيارات الاس يو في والبيك اب والسيارات المرتفعة. بعض السيارات بعد الحوادث أو الفك والتركيب يهملوا الغطيان اللي تحت، بعضهم يكنسلها، وبعض الورش تكسرها، وبعض الورش تركبها بطريقة خاطئة، وأول ما تاكل المطب تطيح. والعميل يقول السيارة تغيرت بعد الصيانة، وهو صادق. بعض السيارات في الثبات إذا فقدت الغطاء السفلي الثبات يصير مرعب، خاصة على السرعات العالية. وهنا تبدأ تلاحظ حساسية من الهواء، عدم ثبات في الدركسون، صرفية أعلى، صوت هواء، أحيانا حرارة أعلى، واتساخ الماكينة يكون أسرع. والبعض يعتقد أن المساعدات انتهت، وزنية السيارة تغيرت، أو الكفرات تجارية، وكل هذا بسبب قطعة بلاستيكية تحت السيارة. الأخطر من ذا كله في سيارات أوروبية الغطاء السفلي هو جزء من نظام التبريد. الغطاء في هذه السيارات يوجه الهواء للراديتر وللجير وللدفرنس وحتى الفرامل. كذا بعض السيارات أول ما تنفك القطعة السفلية ترتفع حرارة الجير، ترتفع حرارة الماكينة، تختلف السيارة تماما. مو كل قطعة بلاستيك تحت السيارة معناها ديكور. القطعة هذه إذا انكسرت تأثر على الأداء، تأثر على الثبات، تأثر على التبريد، حتى إحساسك بالأمان. عشان كذا في مصانع السيارات مهندسين سنوات يقعدون يدرسون آلية دخول الهواء تحت السيارة، وبناء عليه يتم تصنيع البلاستيك هذا، وله مداخل وله مخارج عشان يحافظ على الثبات، الحرارة والأصوات.